مبروك. مش كيف الشغل من النهار الاول تو احنا برده قريب تجيني في وجهي. والشريمه مريقله ربي يستر في هذا العام 17 ساعة صيام، نشبع نوم حتى ننتان، والمغرب مازال ما يبان. في رمضان راني نقول لكم نهار خذوني خير لكم، الدنيا راهي تدور بيا كرشي راهي تستر عليا. كي نهبط للسوق العشية نولي نسخف عيلولية، من كل حاجة نشري حية باه نصبر روحي شوية. أنا في المغرب تفرح عيني كي روح اللي مدير فيني، يلجوع باي باي يخطيني، الميدة راهي ملت لي عيني. زيد نخدمها في خيمة جبوبي، نشرب وناكل مكتوبي، خلي نمسح كل ذنوبي. أنا يا شره مغلوبي، القصيدة لحنها علا وزادت حفها حسني والله. في صعد لها وكملها وللصيمين اهداها والله. انت طفل ما تحشمش قريب تدمني، حتى انت تمشي في طريقه وتزيد تسحب في وجهك وتعيط عليا. ها منين تسوق في الطوموبيل انت ذر وتسوق في الطوموبيل، منين جاك ال permis؟ قول. طالي بابا وراح يصلي. بويك راح يصلي. واش من مصيبة رانا فيها يا ناس؟ واش من مصيبة رانا فيها؟ ويزيدوا يروحوا هما يديروا روحهم يعبدوا ربي ويعطوا للذر ولادهم يدهموا في الناس في الطريق. هاي اخطيني. خطيك هربت والله ما طارت لك في ظهر يا اخي، وقت لحقنا له يا اخي، يا اخي مصيبة رانا فيها يا اخي. يا اخي سلامات الحاج برك. وين سلامات؟ كون جات فيك انت تقولها سلامات هذه، راك تجري وكذا في الكوميساريات وكذا. هيا بدل وجهك عليا، بدل. صح فطورك عبروق، وش بيك هايش هذا؟ واحد الذر دركا قريب يدمني، وهذاك داير روحه يشرك في فمه زعما يلعن في بليس، فهمت؟ وهو بليس في حد ذاته. اخي لاباس. وش من لاباس؟ وش من لاباس في هذا النهار هذا؟ وش من لاباس؟ لا لا حتى تبان لي رمضان راهو مدهشك شوية. ما يدهشنيش رمضان، انا الجامع هذا ما عادش نصلي فيه، وركع ب 20 دقيقة، فهمت؟ يصلي بالقعده عبروق. لا عيب انا نصلي بالقعده. هيا روح تلقى بالقهوة تاعك، انا نقول لك جيب لي قهوة وقلب اللوز وفيشي. ما فيكش الخير عبروقه. انا ما فياش الخير. وش دورت في نهارك هذا؟ وش دورت؟ هاي القهوة وهاو قلب اللوز وهاي الفيشي. صحيت عبروقه، يني جيتك للدار اللي هي عيطتك ما هبطليش باش نروحوا للسوق. تا جيتني للدار وقت هذه لقداه؟ 11:30. هيا انت مريض، اذا 7 راهو يسركل هذه البلاد ما خلى حتى روت، الرواد كل درتهم السواق كل رحت لهم، يا 7 خارج انا نقعد 11:30، تك شوية مريض وقيله. فقيرة هذه تنوض على 7:30. فقيرة تقولها لي هكا قدام الناس؟ لوكلي وين قاوتي يا خويا؟ ساعة باش تجيبها لي. عدت تعيط ثاني في الخيمة تاعي. هيا قدروا رواحكم ولا اخرجوا عليا، هيا واحد واحد. والله الا قلبون الشافع اللي يجي يسيق به القهوة هذه. اقول العقلي يا العقلي انسقسيك تشبو النهارين هذو ما بانش. ما شفتوش اخويا، ما عرفوا راح. مالا دارها، عندهم الحق الناس اللي قالوا لي دارها. دارها officiel. وش دار هذا؟ وش دار؟ قلت لك دارها يعني دارها. انا ما لا بالي بوالو اخويا، هو راهو يجي الخيمة تاعي يتقهوى ويشرب اخويا ويروح. هو راهو السكنة ساكن، الخدمة خدام، لاباس بيه ولاحق الزواوله في قفة رمضان، وجابوا لي خبره ودار روحو نهارين هذو ما يبانش. انا نعرف شبو اخويا ناس ملاح، ممكن تراك شايفه ولا برا، هذه حاجة اخرى. انت تعرف الشكل الداخلي الخارجي برك، انا نعرف الشكل الخارجي والداخلي، قلت لك دارها دارها، ما تشحنيش، فهمت ولا؟ لا لا عبروق خويا، انا في رمضان ما كان لا تعيط لي في الخيمة تاعي، كان عينك اخويا اشرب تاي، اشرب قهوة ولا اشرب كول قلب اللوز، كما كانش اخرج عليا روح بدل خيمة واحدة. لا تخرجني من الخيمة انت، والله مفرميها لك، او ولدي commissaire انك ما تعرفوش يا ابن عمي. دز معاهم. دز معاهم ثم انت تتحدى فيا درك تشوف. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام. صح فطورك اخويا. ماينا حكيم ماينا، يعطيك الصحة. يعطيك الصحة، غدايا زينة على اللي يسبي. نقول لك ضربة زينة. لا حكيم. شنو خويا؟ لاباس؟ لاباس خويا الحمد لله. ما عرفتوش. انا ال qualité هذا ما نعرف، انا ال qualité هذه اللي عاد تدور هنا في القهوة كما كان ذوك نبدلها. ايا وش بيك عبروق؟ هذا اللي خرج يا احمد الغنايه، هاتي. هذا اللي خرج الغنايه تاع اليزبي الاخرى هذه. هذا غنى على اليزبي كيف انا ما سمعتوش؟ انا اليزبي كل سمعتهم، سمعت هذيك اللي قناوها تاع سميولي تاع واعرة، وسمعت هذيك الجديدة اللي دارها، انا ما jamais شفت ولا هذا الفاتش هذا. هذا اللي خرج الغنايه هذيك تاع عام عامنا. ايه تاع العام عامنا. إيه. هذيك غنايه زينة، زاد دار واحدة اخرى. زاد دار واحدة اخرى. صحيت اخويا. بارك الله فيك. يا خويا راهم يقولوا بلي عليك راك حاجة كبيرة اخويا. خويا ربي يبارك. يعطينا نسبه ما سمعنا والو اخويا، يعطينا حتى سيتي استخسر ما فينا. اليوتيوب خويا دير حكيم يزبي تخرج لك normal. انا ما مش تاع يوتيوبات، انا راني بنقول لك انا تعطيني سيتي ندكو في الاسماء يمشي. يا كاين فلاش دوك نقول له يا اخويا ما يسجلها لك ويعطيك اخويا تسمعها. عندك تا في الفلاش؟ عندي. دير تراش نسكرها دوك تسمعها تسجيل. هيا groupe بوبيسون الشاب حكيم. Bonne accession l'hiver، bonne accession. Allez allez allez. هيا حافظ الصيدة رجال اخويا. Bonne accession l'hiver، bonne accession. وصاني بابا وجدي allez allez نعلمها الولد ولدي allez allez. هي عمري وحياتي.